alors autre chose concernant les règles, toujours la notation exponentielle, un autre exercice. Déterminer la forme exponentielle des nombres complexes suivants. ولكن هذا الربع عندي à la puissance. إذا نذكروا la relation ونكتبوا la règle toujours. إذا كانت عندي زاد عندكم notation exponentielle عندها يعني la forme. باش نبقى la notation exponentielle خاصني le module خاصني l'argument. عندها r comme module θ comme argument. Et la notation exponentielle c'est r exponentielle i θ. Ok. إذا بغينا z à la puissance n. z à la puissance n. إذا بغينا نمشيو نحسبوا z à la puissance n. اش كتلاحظ هنا؟ عوض z r exponentielle i θ à la puissance n. دخل الأس ممكن يدخل r plus n exponentielle i θ plus n. دخلنا الأس جوج في 5 أس 3 هي جوج أس 3 في 5 أس 3 ممكن نديرو الطريقة ديالي. إذا تولي عندي r أس n. هنا عندي قوة اكسبونسيال اي ثيتا الكل أس n يعني جوج أس 3 الكل أس 4 هي جوج أس 3 في 4 يعني في الاكسبونسيال ديال اي ثيتا مضروبة في n مضروبة في n. إذا اكسبونسيال اي ان ثيتا حيت اي ثيتا مضروبة في n هي اي ثيتا مضروبة في n يعني ضرب تبادلي يعني اي ان ثيتا باش كنسيباري اي كنخليها بوحدها. إذا شنو هي زاد على بيسونس n؟ شوف هنا إذا كانت زاد عندها r زاد على بيسونس n غتكون عندها r أس n. ولا كان زاد عندها اكسبونسيال اي ثيتا زاد على بيسونس n غتكون عندها اكسبونسيال اي ماشي ثيتا أس n لا n مضروبة في ثيتا. هذا الأس مضروب في ثيتا. اوكي إذا هذه قاعدة أسوي. اوكي إذا كانت زاد عندها اكسبونسيال عندها r اكسبونسيال اي ثيتا comme notation exponentielle z أس n عندها r أس n الموديول كنديرو ليه الأس نفس هذا الأس اللي عندي هنا اكسبونسيال اي هاد الثيتا كنضربوها في هاد الأس اي ان ثيتا. Là, c'est une règle. C'est une règle à suivre. Ok. الحالات اللي كانت عندي عدد عقدي أس شي حاجة زد أس ان. اوكي. إذا نحاولوا نطبقوا على هذا المثال اللي عندنا هنا. إذا هذا الإكزرسيس أول إكزومبل إذا عندي زاد هي 1 بلس i racine 3 à la puissance 15. إذا نحاولوا نطبقوا على هذا المثال. Alors شنو غادي نديرو هنا؟ باش نصاوبو غير 1 بلس i racine 3 نصاوبو غير الدخلان. إذا 1 بلس i racine 3 خلي الأس. إذا a c'est quoi a? C'est le module 1 à la puissance 2 plus racine 3 à la puissance 2, c'est racine de 1 plus 3, c'est racine de 4 est égal à 2. Sinus et cosinus, sinus de θ égale, c'est y sur 1. Y c'est la partie imaginaire, c'est racine 3, sur r qui est égal à 2. Cosinus de θ égale, c'est x sur r. X c'est quoi? C'est 1 sur r, c'est 2. Mais c'est quoi θ? On cherche θ pour laquelle la sinus θ égale racine 3 sur 2, pour cosinus θ égale 1 sur 2. Et sinus égale racine 3 sur 2, je pense c'est pi sur 3. Alors θ égale pi sur 3. Et donc comme ça, on a le module, on a l'argument. Alors 1 plus i racine 3, qui c'est le module, c'est 2, exponentielle i puis sur 3. هكذا شنو مشينا لقينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ولا لا فورم اكسبونسيال ديال هذا التحتاني ديال العدد العقدي اللي كاين تحت الاس 1 بلس اي راسين 3. دابا ممكن نديرو الاس ممكن نستنتج زد بار سويت زد ايغال
سي كوا زد؟ زد هو هذا أس 15 ياك؟ إلا كانت التحتاني عنده دو كوم موديول، إلا كان التحتاني عنده دو كوم موديول، إلا درنا ليه أس 15 لو موديول غنحصل على عدد عقدي اللي هو زد. شحال هو الموديول ديالو؟ غادي تكون 2 أس 15 2 أس 15 à la puissance 15 fois exponentielle I. إلا كان l'argument ديال التحتاني هو بي على 3، شنو هو l'argument؟ شنو التحتاني كنقصد به؟ l'argument ديال هاد الأساس ديال هاد اللي كاين تحت الأس، l'argument ديال 1 بلس إي راسين 3 إلا كان هو بي على 3، شنو هو l'argument ديال 1 بلس إي راسين 3 à la puissance 15؟ يعني هاد بي سور 3 شنديرو لها؟ كنضربوها في 15، إذا إي بي على 3 مضروبة 15. كنبقنا القاعدة هي باش بديت الأس كنرفعوه لو موديول كنديرو ليه أس داك هاد لا بويسونس. بالنسبة لارغيومون اللي خرجنا بيه على 3 كنضربوه في هاد لا بويسونس. إذا هادي هي القاعدة أسويف 22 à la puissance 15 اكسبونونسيال 15 بي على 3 ممكن نحسبوها 15 نقسم على 3 هي 5، إذا اكسبونونسيال إي 5 إي. أوكي إذا تبقى لنا نديرها بهاد الطريقة هادي. ممكن نخليوها هكا، ممكن نخليوها هكا 2 على بويسونس 15 بلا ما تمشي تحسبها، بجوج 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 راح تعطيني عدد كبير، إذا نخليها 2 على بويسونس 15 ما بقيتهاش. اكسبونونسيال إي 5 بي، إي 5 بي. ممكن هنا نزيدكم واحد الحاجة، ممكن تخليها هكاك، أنت خاصك توصل ريزولتا صحيحة، ممكن تخليها هكاك. هنا عندي لو موديول ديال زد سي 2 على بويسونس 15، لارغيومون هو 5 بي، لارغيومون دو زد سي 5 بي. ولكن إلا كان عندك واحد لارغيومون فيه واحد 2 بي زايدة، 2 بي زايدة، ما معنى 2 بي زايدة؟ هذا بالدرس ديال الحساب المثلثي تريغونوميتري اللي كنا شفنا في الاعوام السابقه، ما نذكركمش به اون ديتاي، نعطيكم غير لاستيس اللي عندكم بها الغرض. اذا مثلا اذا كانت عندك كمثال عندك 24 بي على 5، 24 بي على 5، هذا العدد هذا ممكن تخرج منه واحد جوج بيات، سواء تخرج منه جوج بي ولا 4 بي ولا 6 بي ولا 8 بي ولا 10 بي، يعني عدد زوجي مضروب فاش بي. اذا شنو كيقيس هذا؟ ممكن هاد 24 بي تبدا هي مثلا هي 20 بي زائد 4 بي. ديما كنديرو ديك موديلو 2 بي، ملي كتكون عندي زاويه تقيس الزاويه كنديرو ديك موديلو 2 بي، حيت 24 بي راه هي 20 بي زائد 4 بي اللي هي 24، 20 زائد 4 راه هي 24 مقسوم على 5 تقيس. ممكن نفرق 20 بي مقسوم على 5 زائد 4 بي على 5، ديما موديلو 2 بي. شحال هي 20 بي مقسوم على 5؟ هي 4 بي، لا تزيد هي 4 بي زائد 4 بي على 5، دائما موديلو 2 بي. واش خرجت واحد العدد زوجي مضروب في بي؟ نعم 4 بي، عدد زوجي 4 عباره عن عدد زوجي 4 بي. ممكن نحيدو نسوبريميه، ما كاينش. اذا شنو كتقيس؟ فينالمون 4 بي على 5 موديلو 2 بي. دابا هاد الزاويه راه هي هاد الزاويه، هاد الافصول هو هاد الافصول بحال اوكي صافي متفقين. هاد الافصول هو هاد الافصول، يعني شنو درت؟ هاد الافصول حيدت منه واحد العدد زوجي مضروب في بي، هذا هو الهدف. خاصك تعرف بان هذا راه هو هذا بحال دابا هنايا 5 بي عباره عن زاويه هو لارغيومون دو زد. 5 بي هي 5 بي؟ هي 4 بي زائد بي، حيت 4 بي زائد بي راه هي 5 بي. 4 بي عدد زوجي مضروب بي، شنو ممكن نحيدوه؟ بحال اللي درنا قبيله، عدد زوجي مضروب بي ممكن تحيدو،
ونخرج لنا 300 بي نحيدوها، 10 بي نحيدوها، ناقص 16 بي نحيدوها. عدد زوجي سواء العدد بوزيتيف ولا نيجاتيف بحال بحال كنحيدوه. دابا هاد 5 بي راه هي 4 بي زائد بي، 4 بي حيدها شنو تبقى؟ غتبقى بي. اذا ممكن هذا شنو كيساوي؟ 2 على بويسونس 15 اكسبونسيال اي بلا ما ندير 5 بي، حيت 5 بي كما قلنا راه هي بي. اوكي، ما تسولنيش تقول لي 5 فين مشات، ماشي 5 مشات، ماشي 5 اللي مشات، 5 بي رديناها 4 بي زائد بي، و4 بي عدد زوجي مضروب في بي ممكن نشطب عليه نسحب بقومه ما كاينش. شنو بقات بي؟ اذا هي اللي دازت متفقين. اذا فوالا سي لا نوتاسيون لا فورم اكسبونسيال ديال العدد زائد. اذا نسحب هنا شي شويه باش نستمروا. Dans l'exemple 2, z égale 3 moins i racine 3 à la puissance 41. نفس الشيء نمشي نصوبوا التحتاني 3 moins i racine 3. إذا فوالا إذا z إذا 3 moins i racine 3. هذا غادي نمشيو نخدموا عليه. إذا r c'est quoi? C'est racine de 3 à la puissance 2 plus moins racine 3 à la puissance 2. Et la partie réelle à la puissance 2 plus la partie imaginaire à la puissance 2. C'est racine de 9 plus 3 qui est égal à racine de 12. 12 il y a 3. Et dans notre racine, il y a 2 racines 3. Dans le sinus de θ égale y sur r. Y c'est la partie réelle imaginaire, c'est moins racine 3 sur 2 racine 3. إذا نختزل راسين 3 مع راسين 3 تبقى لي ناقص 1 على 2. كوسينوس دو تيتا إيكال إكس سور آر. كتلاحظوا كنكتب بسرعة روبوتيك، داكشي قواعد خاصك تكون حافظهم، خدم تمارين بزاف باش القواعد تحفظهم. إذا إكس سور آر، إكس هي 3 سور آر كي إيكال à 2 racine 3. إذا هنا 3 سور 2 racine 3 نقدر نضرب في racine 3 الفوق نضرب في racine 3 لتحت. إذا شنو تعطيني؟ إذا 3 racine 3 2 racine 3 fois racine 3, tu viens de 2 fois 3, c'est 6. Donc 3 fait 3 مع 6, tu prends racine 3 sur 2. Donc voilà. كيفاش راك كتقيس l'argument. إذا هنا sinus كتساوي 1 على 2, cosinus كتساوي racine 3 sur 2. Donc sur le tableau ديال trigonométrique, sinus 1 على 2, cosinus racine 3 sur 2 هي pi sur 6. عندي sinus négatif نعطيو على pi sur 6. Sinus négatif ou cosinus positif, إذا ناخذوا ناقص بي سور 6. إذا ناقص بي سور 6. تري بيان. إذا هذا التحتاني لقيت ليه لو موديول ديالو هو 2 راسين 3 والارغيومون ديالو هو ناقص بي سور 6. إذا دابا ممكن ندير هذا زاد كامل. زاد كامل. زاد كامل. شنو هو؟ 3 moins i racine 3. شحال لقينا لو موديول ديالو؟ الموديول ديالو هو 2 راسين 3. إلا درنا ليه، إلا كانت عندي هذا درنا ليه هذا العدد العقدي درنا ليه أس 41، إذا الموديول تا هو نديرو ليه أس 41. إذا تعطيني 2 راسين 3 à la puissance 41 fois exponentielle i. إلا كان l'argument ديال التحتاني ديال العدد العقدي اللي كاين تحت الأس، هذا العدد العقدي l'argument ديالو هو ناقص بي على 6. إلا درنا لهذا الأس، هذا الارغيومون ما كنديروش ليه الأس، كنضربوه في الأس. إذا ناقص بي على 6 فوا 41. كنضربوه، كنديروش ليه الأس، كنضربو هذا العدد العقدي اللي خرج لي، هذا الارغيومون اللي خرج لي كنضربو في 41، كنضربو في الأس. قاعدة اللي شفنا في الأول ديال الطلابية. إذا إيكال كوا؟ إذا تبقى لنا 2 racine 3 à la puissance 41. ما نمشيوش نحسبوها بطبيعة الحال، عطيني عدد كبير. إكسبونسيال إي هنا ناقص 41 بي على 6. فوالا بي ناقص بي في 41 هي ناقص 41 بي على 6. هاد ناقص 41 بي على 6 حتى هو ممكن نموديفيه، نحيد منه واحد جوج بي
ولا 4 بي ولا 6 بي، ولا نحيد منه واحد العدد زوجي مضروب في بي. هذاك العدد الزوجي قد يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. اذا نشوفوا نصوبوها ناقص 41 بي على 6. شنو كتقيس؟ شكون هو العدد المضاعف ديال 6 اللي قريب ناقص 41؟ كاينه 42، ولكن 42 الا قسمتيها على 6 تعطيك 7، ما تعطيكش عدد فردي، ما تعطيكش عدد زوجي، تعطيك عدد فردي. ناخذ العدد اللي قريب ل 6، المضاعف ديال 6 قريب ل 41. قلنا 42 الا قسمتيها على 6 من بعد هي 7، ما تصدقش. ناخذوا اللي موراه، ناخذوا 48. اذا ناقص 41 بي نردها هي شنو؟ نردها هي ناقص 48 بي زائد 7 بي. صحيح هادشي اللي درت؟ ناقص 48 بي الا زدتي على 7 بي واش هي ناقص 41 بي؟ دير ناقص 48 زائد 7 تعطيك ناقص 41 بي. كاينه ليغاليتي كاينه. اوكي سهله. بحال قلت لك 9 كتساوي 4 زائد 5. صحيح 4 زائد 5 راه هي 9. ناقص 48 بي زائد 7 بي راه هي ناقص 41 بي. 6. اذا كاينه ليغاليتي، كاينه تقايس. نفرق. اذا هي ناقص 48 بي على 6 زائد 7 بي على 6. تقايس. شي كيف فرق هذا على هذا زائد هذا على هذا. ناقص 48 بي مقسم على 6، 48 مقسم على 6 هي شحال؟ هي 6 في 8 جو بونس هي 8. اذا ناقص 8 بي ناقص 48 بي مقسم على 6 اختزال هي ناقص 8 بي. هو عطاني عدد زوجي مضروب في بي. هادشي علاش ما بغيتش نختار 42 في الاول، حيت 42 كون فرقت وقسمت على 6 تعطيني 7، تعطيني عدد فردي. انا خاصني عدد زوجي مضروب في بي زائد 7 بي على 6. دائما موديلو دو بي. هذا العدد الزوجي مضروب فيه ممكن نشطب عليه. شنو تبقى 7 بي على 6. اذا دابا ناقص 41 بي على 6 راه هي 7 بي على 6 بحال الدرس ديال التريغونوميتري اللي شفنا في الاعوام السابقه ديال الاولى ديال الجدع ديال الترونكومان. ناقص 41 بي على 6 كما اتفقنا هي 7 بي على 6. اذا ممكن هنا نستمر تولي عندي ايكال جوج غاسي 3 بلس 41 اكسبونسيال اي هاد ناقص 41 بي على 6 قلنا هي 7 بي على 6. اذا 7 بي هنا بحال ممكن تحبسها هنا. كاين التلميذ اللي غادي يحبس في لا ريبونس ديالو غير هنا. سي جوست مقبوله صحيح. ولا زدتي استمريتي وصلتي حد هنا احسن، درتي هاد القضيه وصلتي حد هنا الوغ سي صعب بيان كثر. فهمتي؟ غادي تكون احسن اكثر. اوكي اذا فوالا. اذا بالنسبه لهاد زد لو موديل ديالو هو 2 غاسين 3 على بويسونس 41 والارغيومون ديال هاد زد هو شحال؟ هو 7 بي على 6. اذا فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا شي شويه. نعاودوا التمارين، دائما نعاود التمارين، عاود حيت بالاعاده والتكرار كنوليو كنستافدوا اكثر. اذا فوالا.